لي الاحساس جميل. خايب وفيه الجو بس حلولي يعني عشان مازال ما تكلمش صافي صافا يلا سيري صافي غير سير الله يعاونك ما تنساناش اوي امضي معايا اشكرك على خير كوتي كوتي اجي خرج نخيط كوكو بارك سعود قميلة قميلة خيتي ولدات ما تدوش عليا انا مطيت نعس 4 ساعات هذه العشرة ونص وباقي ما كاين حتى شي حاجه من غداتي ديال البارح في الخدمه اي بي فوالا دونك بدايه الفطور اي ديريكسيون عاوتاني لا كلينيك ان شاء الله مي بون سي جوست اكوتي غنمشي غير على رجلي عرفتيو كوم توجور بليغه تيلمون فاتيكي كو ما قديش نكون لابسه الصباط alors اليوم ولات بسيزاريان اليوم on est le vendredi 8 novembre donc elle a programmé sa césarienne j'ai programmé mon voyage وقديناها باش نحضر يا اشوفك تقول لها وي عنداكي تحولي بيا عنداكي تولدي قبل اي بي فوالا المهم هنا غنبداو الفلوغات ديال فاش دابا ان شاء الله جينا دابا للدار نوجدوا شي حاجه لوي تاكل ناكلوا حتى حنايا شويه باسكو شوفوا انا وجهي كي دايره ناعس 4 ساعات اي اونتر طون صلاتني لا كوموند ديالي تاع جونيا اي بوب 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 الوغ فريمون شحال كاين كولي المهم 1 2 3 4 et 5 كولي اللي وصلوا لي المهم ما نديوش على ديك البيت حيت البيت اللي فيه الكرتونات مجموعه دونك لا فوالا جو في مونجي وغادي نقاد وجهي وندير لا تروس دو ماكياج باش نماكيو لوي وي ماما انا طلعت غناخذ البيسي ديالي ونمشي شوف ماما شات وجد قلت لها ماما عافاك وجد لها ديك المريقه بالفويلات وديك الشيء صعيبي اما بغاتش تاكل قلت لها غير ديري انا ناكلها حيت جادور سي ان تروك كدير لي ماما ملي كنولد اي فريمون زوين بزاف زعما لذيذ بزاف بي ابري غندير لكم الانبوكسين فوالا هادشي اللي كاين المهم ناخذ شويه د المكياج اي الوغ ان فيت جو سي با واش كنت قلتها لكم ولا لا مي جوميا دونك كاين دابا البلاك فرايداي دايوغ غنخلي لكم لو كود برومو ديالي هنايا سي فولي بروفيتي دو موان 10% اي سي فريمون تري انتريسون انا بدات لقيت دي تروك فريمون اللي عجبوني وماما اوسي مي سي سورتو بور ماما جي لامبريسيون ناقصه شي حاجه في لا كوموند دابا ملي فكرت واحد اللعيبه قالت لي ماما عليها جابي الله ما كاينش جو في فو مونطري لي كولي مع اول حاجه نحلو لا كوات ديال ماما هوب كوم سا نشوفوا هادي سي ريتش بون سي كون ماليش لكم هنا بون ما نحلوش كلشي غنحلو ديك بارتي هوب سكي تو سي كو جي باسي لا كوموند هادي جودي وصلتني اون بروميير بارتي لاندي ولا لا لاندي هو اليوم c'était la semaine passée en tout cas ça n'a pas pris beaucoup de temps bah ouais ah c'était rapide بون هانتوما ديال الكوات الاولى
لا كويت الاولى زعما لا كويت اللي حديده ما خديناش 10 صا هادشي نقول لكم هادشي سي دي كوموند ديال ماما انا عندي غير واخده كلكو تريك وصافي الله يرضى ماما غليظه صافي ليلى صافي كنا مزيانه زينه كنا ماما مزروبه يلا كي طويتي نطلبها شي ديال بديتي ولا البنات هذه شفافه قالت لك ماما غزاله غير شفتيها في لو سيت وقالوا لك قلت غير قالوا لك زوينه هانتوما هذا سي ان سو بون ماما قالت لي زوينه دونك خديت وحده لماما ماما خدات لي زعما وانا خديت لما بيل مير هنايا اي فوالا سي كوم سا جو سي با المهم كدير فيها جو بونس الماء ولو برودوي كدير فيها الماء اي لو برودوي دان كوتي اي ابري كاين ان كوتي فين كتعصر فيها اسكي باغي زوينه سيتي اون هيستوار نتاع واحد 190 درهم جو بونس ولا شي حاجه بحال هكا جو سي با بشحال كانت واش 180 ولا 190 مي ماما قالت لي زعما لا بيرسون اللي شافتها عندها سيتي بلو شير كو سا شافتها سيتي بلو شير شي لا بيرسون اللي كانت شافتها عندها بون دونك في جوميا كانها بثمن مزيان اي غنحل بوكس من ديك لي بوكس ها عندي وحده ديجا محلوله لا كوموند ديال ماما je vous montre j'ai remarqué que في لي كولي حيت فايت لي حليت واحد لو كولي ديالي هذاك سي كو كيصيفطوا مع لي كولي كيصيفطوا هادو لي سيل دو بان نتاع جوميا دونك ça c'est chouette et alors ça c'est un produit favori que maman elle adore bon نحلو نقولوا عارفين جوميا donc c'est un vendeur aussi هذا نتاع بودي شوب donc il y a la marque Body Shop qui vend chez eux et du coup j'en ai profité pour prendre des articles اللي كيعجبوا maman donc maman elle adore هذا نصبر نحلو donc هذا تنحلو après خديت لها هذا لو جيل دوش بلاك موسك فريمون هذا ريحته زوينه d'ailleurs j'ai même le parfum اللي ريحته زوينه بزاف et un baume à lèvres vu que l'hiver et là c'est la gamme vitamine E donc la gamme اللي كتعجبني chez de Body Shop et ça c'est super اللي ما كانش عندكم Body Shop في la ville ديالكم c'est très intéressant انكم vous commandez bien sûr vous avez toujours maintenant vous avez les moins 10% les voilà le code ديالي غنخلي لكم هنايا que vous pouvez en profiter là خاصكم شي حاجه et pour ma part bien sûr on en a jamais assez لقيت هاد لي دو كولور اللي ما عنديش دونك هادو لي ستي مات انك نتاع مايبلين دونك هادي سي لا تانت 95 ça coûte une histoire نتاع 70 درهم et il y avait aussi un pack اللي معاه une autre couleur un autre mauve et هاد الباك ديجا اللي عجبني فيه سي كو فيه هادي donc هادي c'est une solution micellaire mais je pense qu'elle est biphasée voilà micellaire biphasée et خاصكم هاد العكاكه هادو فريمون خاصهم لي سوليسيون بيفازي باش كيزولوا دونك قلت هادي ça tombe bien donc il y a ça هادي et bien sûr les rouges à lèvres voilà donc هادي c'est la référence 35 voilà c'est deux mauves différents et c'est des couleurs que j'ai pas voilà oui j'ai craqué pour ça هادي إيناس وإسماعيل في الختانه ديالو سي مينيون et هادي نهار العرس ديال وئام بون اي سا نوريكم شوفوا ايناس الصغيره هنايا كانت عندها كانت ما شحال كانت عندها 3 ans et demi ولا 3 ans وئام جوجات في فيفري 3 ans جو بونس المهم هذا واحد اللعيبه سميتها انيلي سي كوا الله اعلم قالت لك ماما سميتو انيلي كنشريوه شنو كنديروا له نقيوه ونحمروه ونطحنوه مع عند العطار بيان سور فوالا دونك هذا كنجيو كنديروه مع السميده بالحليب وهادي فوالو دونك هنايا السميده بالحليب وكنزيدو عليها وكدير معاها فاني درنا هاد تاع الزهر شويه بالزهر وي على قد السميده بالحليب وفاني بالزهر وشنو اخر فوالا وسنيده مي هذا الجديد انا هذا فريمون سي ان تروك اللي كيعجبني مي عمري ما عرفتو شنو هو بون هادشي حنا اللي كنديرو نفيسه شنو ماما صحات لي اصبر بقات لي وكنديروا الفراخ وكنديروا الفويلات طايبين غير اما كتاكل شي شحال بدل الفويلات طايبين العام ما ديريهم خلينا ناكلوهم انا وياك خاصنا الانرجي ديالنا وفين هما الاخرى فين هي الخضره شنو هذيك الاخرى هذا شنو سميتها هذا هي ديال سوق ديال ساله بدجاج البلدي ما ديالهاش اون سوب دجاج البلدي انا نوريها لكم اي فوالا يامي
عرفتي هكا تيكونوا فيها ديك الطريفه. هاد المعلقه انا نوصفك اخالتي هاد المعلقه. شي كتكون هكاك البصيله هكاك مقطعه كبيبره، وديك الشيء كامل المريقه ديالها كتكون ترو بون. المهم ماشي هي تكون احساس زوين الحمد لله، ما تقصحتش. سي فري. شنو اخر؟ صافي دابا فيها شويه د الحر. سي فري بدا زاد عندنا موسيقى. دابا كتدور. ايوا شنو اخر؟ دايتي معايا بعدا؟ بديت معاك باش لا ما تقوليليش باش نخليها لا دابا اللي بخاطرك. اللي بخاطري ما عرفتش شنو بخاطري. هادي صافي. هرست كارت ميموار ديالي وصورت بزاف ديال الحاجات قبيله اللي ولا نحطهم وباقي ما حطيتهم. ديجا مرحبا بكم في بيتي. هذاك البوكي بوكي ديال العرس ديال ماشي ديال العرس ديال الخطبه. هذاك باش خطبني النهار الاول. لا ماشي هذاك ديال الكمال ماشي ديال الخطبه. عرفتي ما فهمتش كيفاش درت لها مي جو سي كو هاد النهار ما حاولتش. بغيت غير لوح كارت ميموار لوح البيسي اي فريمون بقاو فيا لي سيكونس اللي درت لي فريمون جايين ناقصين في هاد الفلوق هذا. مي بون سي بيان دوماج مي سي با غاف. المهم فيها خير. تتصور نتاع مع بيبي. Oui, heureusement بعدا لي ترانسفيريت شي حاجه فيغ البيسي. بريف سينون بور لي شيري دونك اليوم هو النهار اللي حطيت فيه لا فيديو نتاع الناسيوناليتي. اي بور لي شيري اللي كيقولوا لي نطلب بلي 5 باقي ما كملت 5 سنين غادي تكمل لي في افريل. مي فيو كو كان عندي لي 6 بروميي موا سيتي ان ستاج جو سي با واش ستاج محسوب ولا لا. دون سو كالا الا ما كانش محسوب غادي تكمل لي حتى لاكتوبر. المهم ما صدعوش راسنا الخير فيما اختاره الله. et puis voilà donc هادشي اللي كاين. انا جو سوي مورت نعس 4 ديال الساعات. جو سوي كلاكي جو بونس راها باينه في وجهي. انتما شوفوا ليا ديك عيني حلاهم ابين. اي دوما ان شاء الله اون غروس جورني. ديجا نهار فاس وابري بالليل غادي نمشيو لكازا ان شاء الله. مي بون نتوما معنا في كل فلوق واحد مور واحد. جوسكا مانون جو سي با صراحه فاش غيتحطوا هاد لي فلوق هادو واش كل نهار غيكون واحد على ما نساليو هادشي نتاع فاس باش ما نجبدوش به من لهنا للتالي ديال نوفمبر. ني فوالا
بقات في لاباري فوتو ديالي هذيك سميتو لا كارت اس تي فرانشمون درت قبيله فريمون دو بو سيكونس في لا فيديو مع وي ام نقول لها كنسولك زعما كي جاتك الولاده وديك الشيء بعدا ديجا الحمد لله ميرسي بوكو ميرسي بور لي جون اللي ديجا متبعيني في انستغرام تو بور سو فير بلا نخلي لكم هنايا وزيتي نومبروز انفويي دي ميساج اي تو نخلي لكم هنايا التصويره اللي درت مع بيبي et alors سولت في ام قلت لها كيفاش دازت دونك الحمد لله سيتي بيان ça n'a rien à voir مع sa première son premier accouchement ou la sa première césarienne donc زعما c'était zen الحمد لله خدا دي زونتيدولور وديك الشيء دوكو الحمد لله elle n'avait pas mal bon غدا غنقول لكم واش غيكون جا الحرق ولا لا صافي دونك هادشي اللي عندي ما نقول لكم جو في دو غرو بيزو نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. Et puis voilà, c'est des petits partages d'ILFS et vraiment dommage que la vidéo dit ma kamlash et elle n'est pas comme moi je l'imaginais parce que فوق قدراتنا ولا المهم عجبني شعري المهم جو في دو غرو بيزو وبسلامه.